السجن في المستقبل. انتوا عارفين اشد الطرق في التعذيب هتكون ازاي؟ هو الوقت. وفي الفيلم ده الواقع الافتراضي، المسجون بيدخل في الفضاء الافتراضي والسنة هتعادل دقيقة في الواقع. يعني لو حد محكوم عليه ب100 سنة وقتها مش ممكن يموت او يبقى عجوز لغاية لما يخلص المدة بتاعته، ولازم يستحمل مدة السجن دي ويبقى وحيد. وبعد ما يخرج هيحس انه قضى حوالي ساعة واحدة بس في السجن، ومفيش ضباط او صاحب ولا كلبشات في السجن. البنت دي اسمها رين، اول واحدة تدخل السجن ده، واول يوم ليها كانت بتدور على اي حاجة في السجن، ولقت لوحة ملهاش اي لازمة في السجن وشوية اكل ومية. بعد كده كانت حاسة انها فقدت الامل، وبعد ما نامت شوية قررت انها تعمل شوية تمارين علشان تتغلب على الوقت. بعد كده كانت بتاكل زي المجنونة، وبعد الاكل بدأت تكتب وكتبت. بعد كانت حاسة بالملل، ومهما يكون هي بتعمل ايه الاحساس بالملل ده كان دايما عندها. وتاني يوم السيستم كان بيعاد تشغيله، كل حاجة رجعت في مكان القديم بتاعها، وكمان الاكل، كل حاجة كانت في مكانها زي اليوم اللي قبله. وهي كانت فاقدة الامل في الخروج، وقاعدة في السجن وافتكرت صاحبها اللي مات وكانت ندمانة. الحكاية انها كانت واحدة من اللي شغالين في السجن ده. في يوم قالت لصاحبها تعالى عشان تعمل تجربة في السجن، وعلشان حصل خطأ في التجربة دي الولد ده مات أثناء التجربة. وبعد كده رئيس المحكمة اتفق معاها وقال لها إنها هتفضل سنة في السجن ده وهتقضي مدة العقوبة، وهي وافقت. لكنها ما كانتش متخيلة إنها في اليوم التاني هتبقى ندمانة، وكل لحظة بتمر عليها هنا بتبقى عذاب. ومن اليوم الخامس لها في السجن كانت بتكتب في الأرقام، وعلشان تشغل نفسها بأي حاجة مفيش حد حواليها، وكانت بتتكلم مع نفسها أو إنها بتتخيل إن في حد بيتكلم معاها. كانت بتعتمد على قوة الإرادة الخاصة بيها. وفي الآخر وصلت لليوم رقم 365، وده اليوم اللي مفروض هتخرج فيه. كانت قلقانة وبتبص على الشاشة والنور الأحمر نور. بعد كده دي إشارة السيستم عاملها وهتخرج كمان شوية، لكن في الوقت دوت السيستم كان بيعمل إعادة تشغيل ورجع تاني لأول يوم. وهي كانت مصدومة، انتوا زبالة خلوني أخرج. وبعد ما حست إنها في ورطة كانت تعبانة وقعدت على الأرض وكانت حاسة إنها زي الأموات. وقتها كان في صوت مروحة، لكن في العالم المغلق ده إزاي يكون في رياح؟ وقتها اكتشفت انها في ورطة وكان في فجوة، وبعد كده حاولت تهرب. خرجت بالفعل، ولما خرجت لقيت نفسها في الجراج ده وجريت لغاية ما وصلت لغرفة كان فيها كل المأكولات. الأكل ده كان ممكن يكفيها سنة. وراحت غرفة تانية كل حاجة حواليها كانت مخليها مصدومة. السجن ده كاميرات المراقبة كانت بتصورها في كل لحظة. وقتها عرفت ان دوت مش الواقع الافتراضي، ده العالم الواقعي. بعد شوية الحارس اكتشف وجودها، اخدت المفتاح بتاع العربية وركبتها، ولسه لغاية دلوقتي مش مصدقة نفسها انها كان بينضحك عليها طول مدة السنة دي. لكن الصدمة الأكبر لسه جاية. لما وصلت الشركة اكتشفت إن مفيش حد، ولما راحت السكن لقيت في حد تاني. وراحت بعد كده البوليس قال لها إنها كانت مختفية لمدة سنة مش لاقيينها. هي قالت إزاي الكلام ده؟ قالت للظابط تعالى معايا وشوف بنفسك المكان ده. وقتها السجن ده ما كانش له أي أثر تماما. وبعد كده راحت تزور صاحبتها وعرفت منها حاجات خلتها تبقى مندهش أكتر. قالت لها إن صديقها لسه عايش. وقتها عرفت إنها كانت مخدوعة طول الفترة دي. وبعد كده كان صاحبها وزميلتها بيتكلموا معاها، وهي عرفت ايه الحكايه. بعد ما دخلت السجن في حد اخد مكانها في الشركه. هي كانت في الواقع الافتراضي وحطوا في عينيها نقطه من الدواء ده. بعدها السيستم كان بيتحكم في المخ وبيخليه يعيش في الواقع الافتراضي ده. وفي الواقع الافتراضي ده كان فيه كل انواع الخيال اللي بيمارسوها عليها، زي التزلج على الجليد والغوص وتسلق الجبال. والناس اللي كانت مستفيده من الحكايه دي كانوا حاطينها في العالم ده بشكل غير قانوني، وده كان بدون علمها. وعلشان يعرفوا يوصلوا للناس دي راحت مع صديقها للشركة وحاولوا يدخلوا على السيستم. وراحت بيت ابوها وعرفت انه واحد من اللي كانوا شغالين في السجن ده، ولكنه كان خايف ان السجن دوت يتم استخدامه بعد كده بشكل غير قانوني، وعلشان كده وقف التجارب دي. وهي حاولت تستخدم التقنية ديت علشان تحاول تخلي اخوها يرجع تاني للواقع. كانت دايما بتدخل في جدال ونقاش عميق مع ابوها قبل كده، لكنها دلوقتي عرفت ان ابوها كان بيعمل ايه، وكمان عرفت السر في اختفائها طول المدة دي، وان ابوها كان دايما بيدور عليها. في الوقت دوت اتعاطفت مع ابوها. هي كانت طول عمرها ناوية تنقذ اخوها، وحاولت تستخدم السيستم تاني وتبحث في المستشفى، ودخلت ذاكرة افتراضية في دماغ اخوها. مش متخيلة ان دوت ما خلاش اخوها يفوق، وكمان كان بيرتعش. هي لما شافت دوت قررت توقف كل حاجة وقفلت جهاز الاكسجين علشان اخوها يرجع تاني. بعد كده كانت قاعدة قدام السرير بتاع اخوها لمدة طويلة. وفي الوقت دوت واحد زميلها في الشغل ظهر وقال ان التقنية بتاعت العالم الافتراضي دي الناس عاوزة تستخدمها عشان تواجه الواقع، وكانت مندهشة من كلامه. وما بين الواقع والخيال بدأت تحس باللخبطة. كان في أصوات كتير في داخلها بتنادي عليها، وكانت مرعوبة وعرفت إنها لسه في الواقع الافتراضي ده، ومرت بتجربة السجن وهربت منه. بعد كده أخوها مات، وفي الوقت ده هي فاقت. وده كله حصل في 8 دقايق بس في الواقع. وكانت خايفة وضربت زميلها ده وكسرت الكمبيوتر. بعد فترة رجعت لطبيعتها. كل اللي مرت بيه في الواقع الافتراضي ده كان فعلا واقع، لغاية لما بدأت تحس إنها مشوشة وقالت إيه هو الواقع بالتحديد وإيه هو الخيال. وفي اللحظة دي عرفت إن التقنية دي مرعبة، وقالت لزميلها انها عاوزه توقف التقنيه دي، وهو مش مصدق اللي بيسمعه. وقال لها انت ايه اللي عرفتيه لما كنت في الواقع الافتراضي بالظبط؟ هي ما كانتش بترد،
وعرفت ان الناس اللي ما جربوش التجربه دي مش ممكن يقدروا يفهموا الاحساس ده، والراجل كان بيحاول معاها تاني وراح عندها في يوم تاني. الحكايه انه من خلال الابحاث اللي بيعملها على الموجات اللي في المخ عرف انها هربت من سجن العالم الافتراضي، وكان مندهش لان دوت معناه ان العالم الافتراضي مش شغال زي السيستم ما بيقول، ممكن يغير ادراك البشر. وقال لها بعد كده ارجوك ادخلي تاني للعالم الافتراضي وهات لنا البيانات المهمه بتاعته ونعمل نظام افتراضي مختلط. وهي رفضت الكلام دوت، مش عاوزه تدخل العالم ده تاني. حاول معاها تاني وقال لها ارجوكي، واخد الحقنه وانتهز فرصه انها مش واخده بالها وحط في عينيها نقطه منها. بعد شويه هي دخلت السجن بتاع العالم الافتراضي ولا لا. بعد ما هديت شويه حاولت تاني تستخدم الادراك بتاعها علشان تقاوم النظام ده، وحاولت. الوقت كان بيمر بسرعه ونجحت، وبعد كده فاقت انتهزت فرصه انهم مش منتبهين، وقعت الراجل دوت وحطت الماده دي في عينه علشان تخليه هو اللي يجرب بنفسه الاحساس بتاع العالم الافتراضي. وبعد ما دخل السجن بتاع العالم الافتراضي كان مصدوم. الصدمه دي كانت مستمره طول مده السنه، وهي حاولت تخليه يعرف انه كان غلطان ويفقد الامل. وبعد كده اداته الحقنه دي وفاق تاني، واخد وقت لما رجع لطبيعته تاني بعد ما عاش التجربه دي وعرف قد ايه هي كانت بتعاني، وعرف قد ايه ان التقنيه دي ضاره. قرر يوقف الابحاث دي. بعد كده كانت هي مع ابوها في المستشفى بيودعوا اخوها اللي مات، وقررت انها تتخلى عن محاوله انقاذه وتسيبه يموت في سلام. لكن في اليوم ده التقنيه دي بدات تنتشر تاني، وممكن في المستقبل ان الافلام اللي بنشوفها تتحول لواقع. لكن مهما التكنولوجيا تتقدم اكيد في حاجات مش ممكن تقدر انها تعمل لنا منها نسخ، وهي اننا هنعيش الحياه مره واحده بس.